يا ابني عايزين نفنش اللحام ده. حاضر يا معلم والله. طول النهار ماسك لي التليفون. والله اشتغلت كتير يا معلم النهارده. فين اللي اشتغلت؟ احنا عملنا غير 3 لحمات الساعة 10. اللي انت عايزه يا معلم. خلص جمع لي اللحام ده كويس. انا عايزك تشوف وشك فيه. اخر كده يا معلم. طيب اعمل ايه انا؟ طب قول لي. وايه ده؟ ايه السمر؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اهو يا معلم. تستلس يعني لازم تشوف وشك فيه. وحرام عليك يا معلم. انا ده ريحتي مش شغاله على موتور يا معلم. ده انا لحمه، ده دمه ولحم زيك برضه. سهل مش بتاخد فلوس انت؟ فلوس ايه ده؟ مش مقضياني حتى مصاريف اقعد على القهوه مع اصحابي. انت حد قال لك اشرب حشيش؟ اعمل ايه طيب؟ ما شفتش الكيف ده، ما اقدرش اشتغل في وسط الناس دي. انا اخر كده يا ابو عمو، اخر كده انا. انت مش نافع معايا، انا بكره بغيرك. وتغيرني ليه يا ابو عمو؟ انا اخر كده. ايه اخرك كده؟ فين هو؟ لسه اللحام مش كويس لسه اهو. لو جبت لي حد وقلت له على اللحام دوه هيقول والله الله ينور المعلم دوه شغله خليه نظيف. في الارض ياك احنا. يلا خلص شوي. لو بتشتغل قد ما تتكلم انت. مش قاعدين اخر زمن. يا معلم بلاش الاهانه دي يا معلم. انا غايب نص العيش. قاعد كل شويه عيط لي ياك، كل شويه عيط لي انت. راح اشغلك مع عمك بكار تفضل تقطع بالصاروخ طول اليوم. والله يا عم بختار انا المحترم برضه غايب مش هيسيب لوحدي هيساعدني. يلا خلص يا ابوي يا عم خلص. تمام كده يا معلم، تمام كده. تمام ايه يا ابني؟ يلا خلص يا حبيبي لما كويس.